يامي. اليوم بدنا نسوي لوحية. أنا بدي أحطها مامي. أنا بدي ساعدك اليوم. لوحية. ننقع ورق الملوخية بالمي الباردة لحد ما تطلع عنا ورقة الملوخية. هيك بيكون شكل الملوخية بعد ما نقعناها بالمي، صفيناها مزبوط من المي مشان تتقلى معنا. نبلش نقليها على دفعات. نضيف زيت زيتون أو سمنة أو نباتي حسب الموجود وحسب الرغبة. إلى الملوخية بعد ما قليناها خلصنا كل الكمية. بنضيف الدجاج، بنحط فيليه. بعدين بنحطهم على النار ليغلوا. وبعد ما بلش يغلي الدجاج وطلعت الزفرة بنشيلها. هلا بعد ما استوى الدجاج عنا بنقسمه لقطع صغيرة. زيت زيتون، توم، لا ما في بصل. نضيف مكعب ماجي. معجون الفليفلة. Okay، وبنحط فوقهم تقريبا كوب مي. حطينا المي فوقهم مشان تتوزع الفليفلة مزبوط وتذوب عنا. هلا بنحط صوص الثوم ومعجون الفليفلة فوقهم. نضيف الملح والأسود، كزبرة يابسة وبابريكا، كاري رشة صغيرة، هذا اختياري. بنضيف عصير ليمونة. هلا بنضيف قطع الدجاج فوق الملوخية اللي خليناها تستوي نص استواء مشان يضل لون الدجاج أشقر ما يغمق من الملوخية. بنكمل استواء هلا بمرقة الدجاج. لا بنحطه مع الكزبرة. عزوي. منزوعي؟ لا مو منزوعي. عزوي، لا عزوي. مو ميمي العزوبة. برافو. مي سخنة. لا سخن هاد. No. ذاتك. شوي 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 سوا لأنه سخن. دور دور. okay دور دور. حاضر أمرك. نحط زيت تقريبا ربع كوب. صار لون الشعرية عنا هلا لونه الزهري، هذا اللون الأشقر. بنحط فوقهم الرز بعد ما غسلناه ونقعناه. بنضيف لكل كوب رز أو كوب شعرية كوب مي. هاد شكل الرز بعد ما استوى. حطوا like، عملوا subscribe، عملوا صورة بابا تبوني. أنا ميمي، أعطيني بوسة. okay bye.